هيجي حاله السمك ايش يحتاج له؟ شبزي. نعم بنات، هذا مو بالسوق نازل، هذا تلقوه جاهز، يعني بس مثروم. انتم اللحم تسلقون، اللوبيا عندكم، بس الشبزي هو والآلة مالته مثروم، موجود بالاسواقات بالماركتات. تجون تسوون الحميسة مالته وبهاراتكم واشياءكم والبصل، مجرد هو بس السبيناغ والآلة مالته، يعني مجمد. ولا هو دائما ال fresh اطيب، بس يلا الشتاء ما بقى له شيء. اقول اشتري الجدرية الفافون تحمسه حمس، ما احب التيفال اني للش اسمه للشبزي، الفافون يخبل هيجي يجنن. شو جاني سؤال هسه انا بدي احكي على سناب، شلون مسويه وقتك ويا البنات الاثنين؟ كلش صار عادي عندي، تعلمت. تعرفون حتى وقتي مو دائما يم اهلي، يعني خلص اني اقمط واسبح واسوي، ما شاء الله خلاص. يعني شنو اي وبعد شنو، البيت الاحقه وقت بوقت. اول ما اشوف غفون الظهر هم عندي وقت اغسل الملابس. سبحان الله، يعني صرت ما احب اظل نايمة هوايه، يعني يقعدوني عادي اقعد. كنت برفيف ابكي واتنحس وهيك، هسه لا، الحق شغل البيت وقت بوقت، انظف. هسه بس اكمل، اكيد كرمل وياي موجود، هذا الدهن وهاي الاشياء كلها ينظفها. يعني صار عادي عندي، كلش طبيعي الموضوع. كل ما اشوف انه نايمات، دا تلعب رفيف، هذيك نايمة، اخلص شغلي اللي علي يعني. وما شاء الله 24 ساعة البيت نظيف، يعني الاحقه والله حتى احسن من ما كان عندي جهال.